السلام عليكم خوتي خواتاتي الغاليين الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير. اليوم جيتكم بواحد الوصفه اللي هي حلوه اللوز، اللي هي الساقيه باللوز ارشي، واللي كنحتاجوا ليها ان شاء الله يا ربي كيلو اللوز من بعد ما فسخناه كما العاده. كيلو اللوز مفسوخ مطحون مع نص كيلو ديال سنيده، زائد 150 غرام هنايا ديال الزبده، 4 الفانيات هنايا، كاس ديال سنيده اللي غادي نديروه مع الكونفيتير والروح ديال الفرامبواز. وهنايا عندنا العقيقات للتزيين، هانتوما شفتوهم حبيبات صغار صفرين هم. وخلاص واللوز اشي التفناد ان شاء الله يا ربي. المهم اللوز اشي تقريبا راه كتاخذوا 50 درهم، ما كاملاش نص كيلو، 50 درهم، ونرجعوا لكم ان شاء الله. ناخذوا القصريه ديالنا، بسم الله توكلنا على الله. ناخذوا اللوز ديالنا، كما كتشوفوا. استسمح راه نسيت ما نزلتش في المقادير المزهر، كنعتذر. غادي ناخذ اللوز ديالنا كما كتشوفوا، غادي نزيدو الزبده، غادي نزيدو لافاني ديالنا، وغادي نبداو ندخلو في اللوز ديالنا، تندخلو فيه هاد الزبده، علاش كنبداو بالزبده هي الاولى؟ باش على حساب المازها، يعني حتى الا كان اللوز محمزين كما العاده كما هذا سميتو. هذه نصيحه لخواتاتي وخوتي باش ما يجراش ليكم. بالنسبه لي انا لحد الان غادي نحتاج شي شويه ديال المازال، ما نحتاجش بزاف لان اللوز مطحون مزيان. انا درت 6 ملح فينا بيدي هكا. نتوما عينكم ميزانكم في المازال راه ماليش قياس، حيت على حساب طحينه اللوز انا قلت لكم. كنستمر بالدلك هكا. هو اللوز كل ما كيتدلك كل ما كيبنان. نتوما شفتوا ملي كتجيو تقلبوا كتلقاو يعني العقده ديالكم بحال هكا، كتلقاوها يعني هانت بامكانكم تلعبوا بها كما بغيتو. المهم ما تجروش العجينه بزاف، انا بحال كنزيد شي شويه. هذه هي العقده ديالنا، نخليوها شي شويه تماسك في المقادير مع بعضياتها، وان شاء الله نرجعوا نحربلوها قدامكم ونديروها في الفرن. هانتوما شفتوا يعني هكا كتلعبوا بها كما بغيتو، يعني ما كتكون لا قاصحه ولا جاريه، كتكون بين وبين. المرحله الثانيه كنقبطوا العجين ديالنا، كنديروا على شكل كويورات. نتوما شفتوا غادي نديروهم حرابل بحال هكا. نديرهم على هذا الشكل على قياس الطاوه ديالي، كل واحد يدير على قياس الطاوه بحال هكذا. نوريكم بحال هكا قياس.
كنديرهم حريبلات قياس. وبالنسبه لهنايا هاد الزليفه عندي فيها الناباج، خلاص انا ديما كنخدم الحلوه كيكون عندي الناباج. اللي ما عندوش الناباج وما توفرش عليه ياخذ غير البيض ديال البيض، راه ماشي مشكله، راه حتى هو كيخدم. المهم كناخذوا حربول بحال هكا، كنديروا هكا كندهنهم بحال هكا باش هذا اللوز اشي يدير لينا عليهم. كنجيو بحال هكا كناخذوا الاشي ديالنا، كنحاولوا نفندوا في الاشي ديالنا بحال هكا. كنتاكدوا بانه تلفف كامل اللوز ديالنا. نتوما كما كتشوفوا هانتوما على هذا الشكل، وغادي نحطوه في الطاوه ديالنا. غادي ناخذ هذا سميتو حربول اخر، نتوما كتشتو غير قدامو هكا. نتوما كتحاولوا تلفوه بهذه الطريقه. كنبقاو على هذه الطريقه حتى كنكملوا الحرابل كاملين ان شاء الله يا ربي، وغادي نرجعوا لكم. كما كتشوفوا من بعد ما حربنا اللوز ديالنا في اللوز اشي، كنجيو لهنايا. المهم نبدا معكم في الوسط، يعني هنا كيبان. كتاخذوا هكا كتقبطوا الحربول وكتهبطوا بجوج سبعتين هادو اللي بغى يدير عود وهذا سميتو. المهم كل واحد وطريقته، كل واحد وطريقته. كديروا ليها هكا كلهم هانتوما بهذه الطريقه. بحال كديروا الساقيه، تحاولوا ديروا الساقيه هانتوما كما كتشوفوا. هيا كديروا هكا بصبعكم باش كديروا بحال الساقيه بهذه الطريقه. المهم نستمروا هكا. نتوما كتساليو كديروا بحال هكا بحال الساقيه بصبعكم، وغادي نديروها ان شاء الله يا ربي في الفران طيب على المهل. واش الفران سخون بزاف، انا كي كنشعلو كي كنطرحها كنخليه حتى كيسخن باش كتجي طايبه على خاطرها. المهم نتوما كما كتشوفوا ملي طيب نرجعوا لكم ان شاء الله يا ربي. دابا نخشوا الفران، ملي طيب نرجعوا لكم ان شاء الله. تابعونا. كما كتشوفوا غادي ناخذوا هنا القرعه ديال الكونفيتير ديالنا. غادي نزيدوا عليها هنايا، غادي نزيدوا عليها كاس ديال السميده. غادي نحركوه. الحلوه ديالنا راه كطيب في الفران، بغينا نستغلوا الفرصه ما نضيعوش الوقت. دابا غادي نديروا الكونفيتير ديالنا فوق البوطه مهيله،
ونخليوه حتى يعقد بعد ما خرجنا الحلوه ديالنا، ونوريكم الشكل النهائي ديالها. كيف ما كتشوفوا من بعد ما كطيب لينا الحلوه ديالنا الساقيه ديالنا، راه ما حتى كتكون سخونه. هانتوما كما كتشوفوا كنحاولوا نقادوا ليها الجناب باش من نديروا الكونفيتور ان شاء الله يا ربي كتكون كيشد لينا، لان هي من كتطيب بحال كتشتت شي شويه. كنحاولوا نجمعوها بهذه الطريقه ما حتى سخونه. انا تحرقاتني عاد تفكرت سخونه. انا غادا معكم دقه دقه باش نوصل لكم المعلومه. هانتوما كما كتشوفوا هانتوما كتبقاو بحال هكا، يعني باش الكونفيتور ما يفوتش الساقيه، ما يفوتش الوسط. هانتوما كما كتشوفوا هانتوما كتحاولوا طلعوا ليها الحيط ديالها كيف كنقولوا. هانتوما كنكملوها كامله، ما تخليوهاش تتبرد ما حتى سخونه. نصيحه البردات كيصعب اللوز باش تقادو، يعني يقدر يتقرد يتهرس لكم الحربول. ما حتى كتكون سخونه. هانتوما كتصبروا لداك الحر، اللهم تصبروا لداك الحر ويمشي لكم اللوز. هادشي كنقول لكم انا ماشي سخونه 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 بزاف كاع، كنتخليوها شويه دير من الفران وعاد هذا هو اللي كاين. كما شفتوا من بعد ما طبت لينا الحلوه ديالنا الكونفيتير ديالنا حتى هو عقد لينا شويه، ماشي عقد بزاف. مع السنيده ديالنا غادي نزيدو عليه الروح ديال الفرامبواز، واحد المعلقه كبيره ديال الروح ديال الفرامبواز كما شفتوا. هانتوما صافي غادي نحركوه مزيان. نحركوه مزيان ان شاء الله يا ربي باش يعطينا اللون. اللي بغى يزيد من الروح راه ماشي مشكل، راه المهم هو كيعطي غير اللون، راه ماشي النكهه واصلا اللون. كناخذوا بحال هكا، كنحاولوا شويه بحال هكا، نحاولوا نعمروا الساقيه ديالنا، حيت ما يمكنش ديروها في بلاستيكه او دير لانه سخون، وغادي يدير لكم البلاستيكه. كنبقاو بشويه بشويه حتى كنكملوا الساقيه ديالنا بهذه الطريقه. كما شفتوا بحال هكا بهذه الطريقه. غنكملوا الحرابل ديالنا كاملين ان شاء الله يا ربي، وغادي نخليو الكونفيتير ينشف ونرجعوا لكم ان شاء الله بالنهايه. كيف ما كتشوفوا من بعد ما عمرنا الساقيه ديالنا وخليناها نشفات، نشف لنا الكونفيتير، غادي ناخذوا الناباج وغادي ندهنوا الحلوه ديالنا هكا من الفوق. بالنسبه للزواق اللي بغى يخليها سامبل يخليها، واللي بغى يدير لها العقيقات يديروا، المهم على حساب كل واحد والذوق ديالو. هنا كناخذوا هكا العقيق ديالنا،
كنديروه هكا في الحبوله كاملين. الحقيقه هو الشكل ديالو حبيبات صفرين. هنا نوريكم الشونتيو كيفاش نقطعها. كما شفتوا نحاولوا نهزو الساقيه ديالنا. نتوما كما كتشوفوا بسم الله كنحيدوا هذا القد، تاخذوا الحجم اللي بغيتو نتوما. راني منزله الساقيه بالشوكولاط وهذه بالكونفيتور. المهم خذوا التقطيع على قياسكم نتوما واش كتبغيو تكبروا ولا تصغروا. القنوت كنحيدوهم. كناخذوا الكوارطات ديالنا بالنسبه للكاريط ديالنا غير باش نوريكم. يعني كتجيبوا القنت هنايا ديال الكونفيتير باش ما يسيحش. بهذه الطريقه كتنعسوا هكا على الكونفيتير نتوما كما شفتوا. كنستمروا بهذه الطريقه الى النهايه ان شاء الله يا ربي. كيف ما كتشوفوا خوتي خواتاتي هذا هو الشكل النهائي ديال الساقي ديالنا بالكونفيتور واللوز ومفنده في اللوز اشي. كنتمنى من الله تعجبكم. شكرا لكم على الدعم ديالكم، الله يحفظكم لله يخطيكم.